بعد مرور 6 ساعات يا جماعة. كده انا هنقل البطرمانين وبعد كده هسيبهم ان هما يبردوا. هفتح واحد وهو لسه سخن، والتاني هسيبه لما يبرد. هوريهولكوا دلوقتي وهو سخن عشان اوريكوا برضو هو بيغلي ازاي من جوه. اهو ده افتحه كده اهي الصوص بيغلي اهو. لو ركزتوا اهو يا جماعة شايفين عشان هو لسه نازل من على النار. وهبدأ اطلعه بقى في طبق وهوريلكوا ازاي نقدمه. كده طلعنا الكمية كلها بتاع البطرمان الاولاني ورشيت عليه رشة شطة، ودلوقتي هحصر عليه عصرة ليمونة وهبدأ اهرسه بالشوكة. ودي احلى تونة تتعمل في البيت يا جماعة، احسن من بتاع بره اللي فيها مواد حافظة. وبالنسبة بقى للصوص اللي انا حطيته في البطرمان ده، نبدأ نزود بيه التونة بعد الهريش. شايفين يا جماعة؟ شايفين اللون جميل ازاي؟ يتاكل اكل كده. ده الصوص اللي كان في البطرمان. نبدأ نزود بيه هنا الطبق زي ما احنا عايزين، بيبقى طعمه جميل والاولاد بتحبه وبتقعد تغمس بيه كده وبيبقى طعمه لذيذ وجميل. يا رب يكون عجبكم، وان شاء الله هوريكم البطرمان التاني برضو، وهوريكم تكة الامان اللي هي تضمن ان انت تسيب البطرمان ده بره المطبخ لمدة سنة كاملة مثلا. هوريكم دلوقتي البطرمان التاني بس بعد ما يبرد.